الخير المشاهدين، رمضان مبارك، يدخل عليكم الصحة والهنا وطول العمر نتوما وعائلتكم ووليداتكم ووالداكم. تصوموا وتعاودوا. اليوم نهار الاول من رمضان ان شاء الله، جيت نشارك معكم الحريره البلدية التقليدية اللي ساهله والمبتدئين اللي باقيين يلاه تزوجوا ما كيعرفوش. عندنا زلافه ديال الحمص يكون 200 غرام، غسلناه وفزقناه، راه بيت من البارح فازق. عندي كاس ديال العدس البلدية مغسوله وفازقه. عندي 100 غرام ديال اللحم ديال البقري، وكل واحد على قد المستطاع ديالو، يدير الغلم، ما يدير الدجاج، ما يديرش، الدنيا هانيه. عندي زلافه لاروب ديال ديك البصله الخضاريه، هانتوما المشاهدين البصله الجديدة كتعطي واحد النكهة، واحد سميتو راه ما نقولكش عليها. عندي القزبر والمعدنوس والكرافس، قبيطه القزبر، قبيطه المعدنوس، قبيطه ديال الكرافس. عندي الخرقوم، عندي اليبزار والسكينجبير، عندي الملحة، عندي جوج معالق ديال المطيشه ديال المصبره، مطيشه بالحك عيشه. عندي قريصه ديال القرفه، واحد اللي بغى يديرها يديرها، اللي ما بغاش يستغنى عليها، المهم انا تتعجبني النسمه ديالها. عندي جوج معالق ديال الزيت النباتية، عندي جوج معالق ديال الكركم، عندي معلقه ديال السمن البلدي معلقه، عندي كيلو ديال المطيشه مغسوله طايبه ومطحونه، عندي الماء باش غادي نمرق. المشاهدين هانتوما كلشي غادي نبدا معكم بسم الله على ما كتب الله. هانتوما غادي نبداو بالربيع هو الاول، والقزبر والكرافس والمعدنوس هو الاول. هانتوما المشاهدين ساهله، اللي ما تعرفش الحريره راه في ساعة يتعلم ليها في ساعة. عندي ديك البصله الخضاريه، بصله جديدة موسميه. عندي زلافه ديال الحمص، عندي كاس ديال العدس البلدي مغسول، عندي الحيمات، كل واحد يدير على قد الجهد ديالو، كل واحد يدير على قد جهدو. هانتوما المشاهدين، ها المعلقة الاولى ديال الخرقوم، ها المعلقة الثانية ديال الخرقوم، الخرقوم اللي كنقيوه نغسلوه ونشمشوه ونطحنوه. جوج معالق ديال الابزار وسكينجبير، جوج معالق ديال الملحة، جوج معالق ديال الملحة المشاهدين، كل واحد على حساب الذوق. عندي ديك القريصه ديال القرفه، هي قريصه مسيمه. عندي جوج معالق مطيشه عريشه، جوج معالق، كل واحد غادي يشوف على حساب هذا ديالو. عندي جوج معالق ديال الزيت، جوج معالق ديال الزيت نباتيه. عندي معلقه ديال السمن، معلقه السمن هنايا ملحها على يديا، معلقه ديال السمن. عندي كيلو ديال المطيشه، عندي جوج يطرو ديال الماء. هانتوما المشاهدين، هانتوما ما تقلى ما درتي شي حاجة. دابا غادي نقفل عليها هو هي والتوائب ديالها، وغادي نقفل عليها ومن الطيب غادي نديرها معكم ان شاء الله يا المشاهدين، ساهله المبتدئين. صافي هانتوما المشاهدين، هي حريتنا هي طاب، نقسم عليها. هانتوما المشاهدين، هانتوما دابا كندير الشعرية، غير شوية الشعرية، شي 3 معالق ديال الشعرية. الطحين درت 6 معالق، 6 معالق ديال الفرص، وخديهم هكا. نديرو. Moulinex ولا فاش ما ارتحتو. درت 6 ديال المراق ديال الدقيق، غادي ندورها. بسم الله بسم الله بسم الله. الواحد يديرها خفيفة ولا جارية ولا كل واحد كيفاش تيرتاح ليها. هانتوما المشاهدات، درت بيضة طربتها، كاين اللي كيبغيها بالبيض وكاين اللي ما تيبغيهاش، كل واحد والذوق ديالو. المهم انا تنبغي فيها البيض، واخا درت فيها ديك 100 غرام ديال اللحيمات خصني ندير فيها هاد البيضة. كل واحد هانتوما المشاهدين. دابا غادي نقصوا عليها البوطه ونخليوها طيب خاطرها، خاطرها واحد الريحة يا البنات ما نعاود لكمش. هانتوما شوف اللون ديالها كيفاش عامل، شوف اللون ديالها كيفاش عامل. كاين اللي تيبغيها خفيفة وكاين اللي تيبغيها قاصحة. دابا غادي نقص عليها البوطه وغادي نخليها بشوية طيب على خاطرها، ها بشوية. دابا هانتوما البنات، هانتوما المشاهدين، ها هي طابت، ها هي. هانتوما المشاهدين، هانتوما المشاهدين، هانتوما شتي على حريره كيفاش جات غزاله. هانتوما المشاهدين، وإلا عجباتكم ديروا اللايك. هانتوما.